عندي الحين 5 طيور صغار، او شحيمي او دخل، خلنا نشوف. هذه الشولة اللي جبتها من المغرب، بهارات كركم، فلفل اسود، كمون وبصل وملح. هذا مقلة صغير لكن شنو اللي داخله؟ يا سلام. هذا الدخل او الشحيمي او الطيور الصغار صيد اليوم، ونبي نشوف شو نسوي فيهم. هذه النار ولو ان عينها صغيرة لكن المقلة صغير، ونحط عليه على نار هادية زين، ونطبق عليه، نطبق عليه بهدوء. بس والله اخوفك يطيح المقلة، لكن مو مشكلة، تفي بالغرض. ونشوف شلون الدهن طلع. شوف هذا دهن الصيد، شوف راح اقلبه بعد الحين، حاول نقلبه. شوف الدهن، هذا دهن الصيد، ما حطيت ولا نقطة دهن. شوف الدهن، هذا دهن الصيد، ما حطيت ولا نقطة. بعد طبق عليه زين، ويبي لنا دهن. هذول 16 طير صغير. شوف الدهن صار يسبح من الدهن. هذا طير شهر 9. ونقول بسم الله ونحط البصل ونحمسه عليه. طيح، ايوه الحين احمسه عليه. شوف البصل حطيته، قربته شوي، ونحط بهاراتنا. عادي تقدر تحط بس ملح وفلفل اسود، لكن هذول حركات واحمس. حمسه الحين، بعد ما حمسه راح اطبق عليه. قلبت عليه البهارات يا العشير، وطبق عليه، وشغلك كله على نار هادية. تقول لي متى تخلص؟ لحد ما يذوب البصل. لا ذاب البصل وشفت الطير الحنتة طرية، بعدين تحط الملح ما ننساه، وتكون جاهزة بإذن الله. والحين نشوف الحمسة ونقلب عليها شوي شوي إن شاء الله. لخبط. شوف أنا أخوك، أساسيات الطير الصغير لازم يكون مشحم والنار هادية وتطبق عليه. وش نقول الحين؟ شوف البصل شبه احترق، شو تسوي الحين؟ طال عمرك تحط هالمليحة، تحط هالملح اللي على قياسه، وتقلبه وتقلبه، وبعدها طال عمرك تسكر على النار وتشطرها على شيء. تبيها بالمقلاة تكون أطعم وألذ مع خبز وبيبسي وشي. الدهن يا سلام، هذا الدهن نحط الطيور. ايه بعد هذا تمسحه بخبزة، يا سلام، مع الطويرات. والحين بعطيهن أمي إن شاء الله.